علاقاتك أنت. كل يوم يمر تصبح أكثر ارتباطا وتعلقا بالعالم الدنيوي، وفي المقابل فإنك تهمل واجباتك الكهنوتية. ألا ترى أنه بدلا من أن يعاقبك الرب قد أنزل عذابه على فيكتوريا؟ إن الرب يعذب حتى يميت. أنت مخطئة جدا. الرب رحيم بنا جميعا. ايه ما عليها اني جيت. 10 سوايع بتحل الباب، 10 سوايع. وش هالحالة اللي راك فيها؟ وشنو هذا؟ ما تقوليش عاودت دابست اليوم تاني، يا ربي وشنو؟ وقت لحقنا له، يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، لا قدر لا تربيه لا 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 ترافع، الناس زقمه برك زقمه برك، لا اله الا الله محمد رسول الله. وين رايحين هكذا؟ وين رايحين؟ انا خلاص، انا خلاص وليت ما نحملش ما نحملش، ما كانش وين يلزاوج، ما كانش. خلاص تهدن تهدن، شوف راك في دارك وانا راني هنا، شوف دوك يروح لك كامل الزعف والغش يا اخي. ولو كان تروحي توجدي لك قهوة ماشي خير؟ ها؟ قهوة؟ إيه، بصح راني شوف. ما كرهتيش؟ ما مليتيش؟ ما ضربك في الراس هاد المسلسلات؟ عام 12 شهر وانت معاهم، عام 12 شهر. واش نقول لك؟ واش نقول لك؟ وعلاش راني نبدع يا اخي؟ نسا كامل يشوفوهم، والله غير مليح يا راجل. ايه تكمل الحلقة وندير لك القهوة. واش نقول لك؟ الله يهديك الله يهديك الله يهديك الله يهديك ويهدي هاد النساء كامل اللي بحالك. صافي ديري قهوة وغلقي فمك بالمسلسل. وإلا ستندم طوال حياتك. هادو هما صحابي انا. مختار واش راك دير؟ نتبدع نشوف في ميكي. راك تتمتع شوف في ميكي؟ رجع المسلسل مختار. بعقلك استنى. ما نستناش، الحلقة راح تخلص، رجع المسلسل. والقهوة تاعي وين راهي؟ هاي قهوتك ودرك نوجدها لك، رجع المسلسل. وهاد القهوة انت راح توجديها هنا في الصالون مقابله التلفزيون ولا كيفاش؟ ترجعش المسلسل، ما انا نقول لك حاجة، القهوة وجدها لروحك. ديركم هنا. المسلسل قلت لك نشوفه. ديركم هنا والله غير نمسح بك القاعة انت. نشوف المسلسل. والله غير حاجة. شوفي قسما بالله، وين رايحة؟ وين رايحة؟ دوبا تستلكى من يدي اليوم نبرد جنوني فيك. arrêtez les commandes، arrêtez les commandes. يا لقد arrêtez. arrêtez les commandes. عورتيني عورتي. يما واش درت؟ يما واش درت؟ يما واش درت؟ بعديني بعديني بعديني، راكي مطلقه ملحيه من اللي برد فامي، ملحيه من اللي برد فامي. اسمح لي اسمح لي اسمح لي، عميتها عميتها. ما عميتيهاش، عميتيني انا عميتيني انا. هالكو ما جيتيش باللحم نرحيك. غدوه تروحي عند يماك، غدوه تروحي عند يماك. وين رايح مختار؟ وين رايح؟ رايح للسبيطار. يا يما يا يما يا يما يا يما عميتها، طلقني خلاص رعت. هذا كاع المسلسل واش داير يا خليقة؟ واش ندير واش ندير واش ندير واش ندير واش ندير؟ مختار يا اخي سلامات، واش قال لك الطبيب؟ كيما نعمش يتسمى سلامات. اسمح لي وراسك العزيز ما درتها بالعاني. وشنو هذا كامل دواء؟ لا لا هذه ماكلتي، فطوري وحشايه. وانا واش ندير؟ انت تفرجي المسلسلات، ما عندكش الوقت باش طيبي. ايه خلاص ما نعاودش كامل نشوفو. ما تعاوديش اليوم بصح وغدوه تشوفي الإعادة وتشوفي الحلقة اللي خطيتيها وتولي ريمال عادتها القديمة. هيا ديري clignotant وعطي الريح لرجليك. خرج عليا خرج عليا. صحابي، هادو هما صحابي. بوندي بوندي بوندي. Ah bon, ah bon, ah bon, ah bon, ah bon, double à droite, ah, double à droite, ah, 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 واحدة à droite. مختار، نوض مختار. مختار. وين مزير فيا؟ وين؟ ها باغي يدخل قدامي، ها gauche. مختار، مختار. هاك وحدة gauche. وين شبيك تكلاكسوني، شبيك تكلاكسوني، باغي تطير. مختار. طريق الناس ما يقطعوش طريق. حبس كلاكسون، حبس كلاكسون. ها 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 ها. وش كاين؟ ها تحماوة تحماوة، إلا انتم رجال خرجوا واحد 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 واحد، ما تحمى. مختار، مختار، نوض نوض. شدي عليك. وينك رايح؟ خارج رايح القهوة. قهوتك هي واجدة فوق الطابلة. راه واجدة. ما لا شربيها انت بعدي. اي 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 اي. وش هذا جاري العزيز؟ اي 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 اي. وعلاش عليك هاد السرعة يا جاري؟ علاش علاش؟ ها العقل مليح والحذر مطلوب. باقي تتبع لي في هاد المهابل هادو les chauffards هادو. ها ياك الموت راهي في كل مضرب وكل يوم، surtout في الطرقات. الحمد لله اللي جات سلامات وسلكت لها انت وجات في الطوموبيل، بحر عليها الحديد مخلوف. هيا تهلا في روحك ورد بالك المرة الجاية بالعقل. تهلا في روحك. يا مول الدار بركة من العار، يتبدل النهار ونخلفو طار. كل يوم تمرمد فينا الطلة وتهبط فينا في الكرا، تزيد علينا ساعات تاخذك قرينا وتبدا تنقز كي الفار. هي هي يا مول الدار، يا مول الدار بركة من العار، ينزل النهار نخلفو طار. يا خوتي قداش يبعبع ما يحب يفهم ولا يسمع، وصرني بنادم كي يشبع يهدر بال congé. شكون انت؟ انت راني معاك، انا عارف روحي شكون، بصح انت شكون؟ انا هو انت وانت هو انا، معناتها انا فوتوكوبي تاعك. ربي يجيب لك الشفاء. وكيفاش دخلت؟ ما دخلتش. راك حاب تهبلني ولا كيفاش؟ لا انت اللي راك حاب تهبلني. واش راك دير؟ اني ناكل وإذا عطاك قلبك هيا بسم الله وتفطر داخل الطوموبيل. وش فيها؟ هذا ما يجيش في البال، هذا خطر عليك وعلى غيرك. حب تتسبب في حادث مرور. حادث واش؟ accident. ما تخافش، normal normal. 20 سنة سوقان الطوموبيل تاعي انا الصبع الصغير هذا نمشيها. تعرفني ونعرفها عشرة قديمة. وعندك normal تاكل في السيارة ويديك في زوج مشغولين. هذه القانون يسميها مخالفة. الماكلة ماهيش مخالفة. قراني في التليفون صح، خاطش بالك راه مشغول مع اللي يهضر معاك، وبالك يبعث لك خبر ماشي مليح، راهي تتلف لك اليسرى من اليمنى. بصح الماكلة ما تهضرش. ها على بالي وعلى بالي تاني باللي مرتك ضربتك بال télécommande. او وين على بالك انت؟ وقيلا نعرفك انت، انا راني شايفك. انا تقدر تقول الضمير نتاعك. اسمع سي ضميري، هذه حكاية ال télécommande انا ومرتي. شوف استر ما استر الله. ها ودروك الله يسهل عليك، خير ما راني نحسبها لك كورسه. ما عليه بصح دي راسك l'accident ما راهش بعيد. ما تخافش على اخوك، 20 سنة سوقان. وين راح؟ سخط. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو قيل مانيش مليح. هذا اللي بديت نهترف وانا فاطن، عندها الحالة ماهيش تعجب. خير لي نسيري à droite ونحبس واحد 5 دقايق. كذا خير. ايوا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله استغفر الله. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا ربي واستر يا ربي واستر يا ربي واستر. مزيان اللي حبست 5 دقايق، مزيان اللي حبست، مزيان اللي وقف لي هذاك السيد. يا ربي واستر يا ربي واستر. ان شاء الله سلامات، ان شاء الله سلامات، ان شاء الله سلامات.